كان يريد أن يثبت للعالم أن الأرض كروية فعلا. في البداية ما إن مرت طائرة فوقه حتى رمى الكاميرا في الهواء وقال: ها هو الدليل. لكن الناس قالوا: هذا غير كاف. ثم جرب الحيلة نفسها في حقل عباد الشمس. كان الفيديو جميلا لكنه لم يعتبر دليلا. وفي النهاية قام بجنون حقيقي. أخذ كاميرته التي ثمنها 3000 دولار مع عصا السيلفي ورماها مباشرة في أعمق جزء من البحر. والآن مهمته بسيطة: أن تعود الكاميرا ليري العالم زاوية تنهي هذا الجدل إلى الأبد.